Oui يا سلمى. Bon، message موجه للعباد الكل. انا vraiment ما كنتش نتصور لي هذا كله يصير منه. انا يعني مشى وشكى بيكم باش يباصيكم في جمعة من زمان، يعني déjà هو قرا سوء النية من اول دقيقة. باهي، bon، انا je déclare officiellement، اول مرة نتكلم قدام كاميرا هكا officiellement، راني سافرت وحدي، خرجت من تونس وحدي. Réseau في تونس بحكم الرشوة والفلوس والبلاد والفساد اللي فيها، tout est possible. Rien que عندك شوية فلوس برك تحكي في الموضوع متاعك. حكيت مرة في موضوع، جا شكون قال لي انا قادر باش نخرجك من تونس. قلت له تخرجني؟ قال لي نخرجك. قلت له على ضمانتك؟ قال لي على ضمانتي. Officiellement خرجني. Bon، je suis encore sous l'émotion. ما عندكم حتى دخل. انا بدي باش نحكي لكم هذا، كان باش نحكي لكم ماكمش تخلوني نخرج. باس اللي باش يبكي يبكي، واللي باش يقوش عليكم مات لكم ميت. خالتي ساعة impossible تخليني نخرج، تربطني في كرسي، ممكن حتى تعطيني زوز كفوف، تقول لي impossible تعملها العملة كان يقتلوك انت ولا يقتلوا صغارك. Donc انا j'ai pris le risque، c'est un risque à prendre. انا j'ai pris le risque، j'ai fait confiance à cet homme-là وخرجت clandestinement، لا باسبورات ولا ديوانه ولا شرطه ولا طيارة ولا حتى. خرجت clandestinement كيما يخرجوا العباد الكل وكيما وصلوا العباد الكل. D'ailleurs انا l'idée جاتني من العباد اللي قاعدة تحرق هذم الكل، كيما هما قاعدين يحرقوا حتى نجم نحرق. سالت فما حرقه من حرق، فما اللي يحرق بمليون ومليون ونص، فما اللي يحرق ب6 ب10 ملايين. انا اخترت باش نحرق باللي حرقته كهو، وحرقت يعني كيما نقولوا احنا ضامنه ال sécurité نتاعي نتاع صغاري. الطريقة وين وكيفاش ماهيش نحكي، c'est normal، mais اني باش نخليكم نتوما تتورطوا في جرتي انا، هذه حاجة زاده ماهيش logique. وهو بالعاني خاطر عارف نقطة ضعفي انتم ويعرف نحبكم، ويقول لك كاين لز نتهمهم هما باش هكاك يبصي وهما باش ماشي ما هي ترجع. مانيش راجع كي تخلى لاني راجع. بلاد فيها رشوه، فيها السرقه، فيها الكذب، فيها النفاق. انا مش عارفه كاش خذيتوا جائزة نوبل للسلام في تونس. اصلا حتى البلاد ماهيش عايشه في سلام. Bon، انا je suis en sécurité avec mes enfants وفي بلاد فيها قانون، و rien que déclarer اللي هو قادر انه باش يقتلني كل شيء، il est déjà interdit انه يدخل ال territoire هذاك، impossible ياخذ فيزا للبلاد هذاك. كي شنو يعمل في روحه، وحتى كان يوصل يلقاني ويقتلني، الصغار ما يرجعولوش. تربيهم اي عائلة اخرى في البلاد هذيا ولا تربيهم البلاد هذيا، اما باش يرجعوا له اللي هو كي شنو يعمل في روحه ولا يرجعوا له. Donc انا تو juste نحب نربي صغاري في بلاد مازلت جديدة فيها، mais نعرف روحي نتاقلم، ما فيها حتى شيء. نخدم كما يخدموا العباد الكل، نجري عليهم، نكبرهم، ومن بعد هما يكبروا هما احرار، يرجعوا تونس ما يرجعوش امورهم. انا حتى كان نموت غدوه الحي نموت نتفن غادي، مانيش راجعت لها تونس. بلاد تهضم فيها حقي، تظلمت فيها، ونمشي للشرطة نكلمهم نقول لهم اجريوا لي راهو يهد عليا في الباب ولا باش يطلع لي، راهو c'est vraiment grave. في الاخر يطلع الشاري رئيس مركز نتاع سكره، نقولها راهو رئيس المركز نتاع سكره ولا اعوان ولا اللي موجودين غاديك راهو مشريين بالفلوس، عامل معاهم ايد ça fait longtemps، خاطر عارف باش يجي نهار باش يستحقهم. Donc قرجاني شكيت بيه، مشيت وكيل الجمهوريه، قلت له راهو صاير فيا هكا وهكا. قرا الميساجات الكل، قال لي هذا انسان مريض، باش تتخلص منه باش نهزك نبعثك لمركز الشرطه، راك ما عندك ما توصل لمركز الشرطه، ماهوش باش يجيك من اساسه. Donc اعز حاجة نبعثك للقرجاني. قلت هاي enfin فما شوية قانون، فما شوية عدل في البلاد هذي. مشينا للقرجاني، ما حبش يجي. الجمعة الاولى وال10 ايام الاولانيين ما حبش يجي، مشى عمل خيوط وعمل اتصالاته، مشى رشاهم 3 ملايين، 3 ملايين المحققين اللي موجودين اللي نهارتها وقاعدين يحققوا. وهو بفمه تكلم من بعد، قال لك انا ما تقدنيش في البلاد هذي، واضحين البلاد هذه في يديه وانا حياتي ما بين يديه، وكان غدوه الحي ما عنديش حتى ادنى فكرة انا شنو قادر هو السيد هذا باش يعمل لي. قاله لي الكلام هذا، بعث لي message سكران ميت مزطل محربش الله اعلم عليه يعمل لي. Bientôt باش نقبلوه كل ربي انا وياكو صغار، يعني شنو ناوي يعمل؟ نهار يبداو عنده صغار يبدا تطلع له كلبة الكلبة يبدا محربش ولا مزطل يقتلهم، يقتل روحه ولا يجي يقتلني انا معاهم. عشنو ناوي؟ يبعث لي message يقول لي العمر طويل اما تعرفش عليه وقتاش قصير، وغيره من المساجات وغيره. الى متى عشت 10 سنين معاه في ذل في قهر، انسان ما يجيش، ما نجمش نقول انسان، il n'est pas humain، l'humanité ما عندوش، c'est un narcissique عامل image للعباد je suis quelqu'un de bien، je suis cultivé، il est nul، c'est un ما يجيش بشر. حقيقته نعرفها انا وممكن بوه زاد، حتى بوه يعرف حقيقته. كيف ما واحد يعرف يحلو بالكدا هو بوه، حتى لو اليوم في صفة خاطر مال ولا ولده. المهم، انسان باعثين له في مكافحة الارهاب، يعني وكيل الجمهورية بعثني لمكافحة الارهاب، يعني كما جاش الانسان هذا انسان خطير ما يبعثونيش. هذه اول حاجه. نوصل للقرجاني، غاديك جايبين له كاس تاي، même pas توقف، وقريب شي يخرجوني انا هي ال fautive، وناقص كانوا يقولوا لي صح بربي على تنازل، اما الاولى بو صغيراتك وعاش بيه، شنو اللي صار؟ انا نجي نقول لك انسان يهدد فيا بالقتل. هاو اليوم صار في صفاقسية، مسكينه هاك تقتلت مسكينه المراه. قداش من مرة شكيت، قداش من مرة شكيت، 14 سنة وهي تقاسي، وفي الاخر اقتلها. ومتاكده راهي شكيت بيه قبل، وراهي مشات المراكز وراح عطاها طرايح، الله اعلم على شنو اللي عادني منه المراة هذيك. انا je suis pas prête باش نموت ولا باش نتقتل، وحتى كان تقتل توا، au moins على الاقل j'ai atteint mon but، عملت لي عليا. ومن بعد كان كاتب لي ربي باش نموت نموت، اما باش نخليه يربي صغار ويركب عليهم العقد بتاعه واللي حاب يمارسوا عليا انا نخليه يمارسوا على صغاري، مستحيل. déjà بدا بالكبيره، حرام عليك. هذاك شنو نقول، نقول كان حرام عليك تجي كل شيء الا بو، تجي كل شيء الا بشر، تجي كل شيء الا راجل. ما انت انسان مريض نفسانيا، لازم تتعدى على طبيب نفسي. عندك عقد من الصغر، من النشأة متاعك. انت انسان غير طبيعي، حتى لو تمثل اللي انت طبيعي وتمثل اللي انت انسان سوي. شنو الجبروت اللي انت فيه؟ نهار كامل وانت تهدد فيا، تقيمني ل4 متاع الصباح، تقولي امنيتي نذبحك وامنيتي نذبحك. وعليه هكاك يا خويا، انا هكا تفقلي، هكا ظهر لي نحب نذبحك. قطعني على عائلتي كامله، قطعني على صحابي، ما نخرجش complètement. اربع عساسه يعسوا عليا من اللوط. وقتاش خنتو هذا السيد؟ انا كان نخونو مش يهبطني على الجرايد بركة، تبدا عنده excuse باش يقتلني عليه. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كل، هو واللي خذا رشوة واللي تواطأ معاه في اي حكايه، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كل sans exception. هذه اول حاجه. انسان مقابل الطلاق باش ما يدخلنيش الحبس ولا يقتلني ولا يقتل حد من فاميلتي، تكتب لي زوز تيقان من العماره، وحسيبني ربي كان زيد عليه كلمه. انا 10 سنين عايشه معاه في رعب وفي خوف، مارس عليه ارهاب، يعني انا عبارة otage عنده. انا كي نقول نحب نطلق يكسر بالله ويجبدو باش يشلطني بيه، يعني عادي. انت شكونك انت باش تحطم لي انت حياتي؟ انت حتى شيء، انت تفشى انت، وكلام زايد وكلام اخر، وهاو تورنفيس وهاي سكينه، وكل مرة حكايه. باش نبقى انا عايشه في رعب وفي خوفه؟ هزني مشيت صححت، اعطيني بركة نتخلص منه، اعطيني بركة يخرج من حياتي. هاني خليتها واسعة عريضه، خرجت بيدي على راسي. هايك تونس ليك، اشبع به فلوس تو يتلموا لصغارك نهار اخر، هذا ال but نتاعك. اما انا باش نسلم في صغاري ونرجع لغادي، ما نرجعش. وال message هذايا موجه اكثر حاجة للشرطة ولا للعباد اللي باش يكونوا، نعرفش انا، j'espère vraiment كان فما شرطه ولا كان شكاية تكون امور légale، مش على خاطر دافع رشوة ودافع فلوس كالعادة نتاعو. المرة اللي فاتت مهبط لي تصويره على الفيسبوك ولا هو على الفايبر، مصور مع السيدة مع الوزير الاول. يحب يفهمني، يحب يوصل لي message اللي انا راني واصل برشا، راه تلقاه ممكن حتى قابلو كيكا par hasard، راني واصل برشا، راني كان نحب نضرك راني نضرك، ما نبقاش عايشه تحت التهديد. انا y a pas de raison، y a aucune raison، ما فما حتى سبب في الدنيا هذه، ما فما حتى سبب وحتى raison في الدنيا هذه تخلي انسان يتحكم في انسان ولا يبدا يعامل فيه كال marionnette. On n'est pas des marionnettes، on est des êtres humains. Il n'a pas le droit. شنو باش نقول انا؟ هو شنو؟ c'est un pervers narcissique، c'est un manipulateur. مارس عليه l'harcèlement moral اللي هو العنف النفسي لمدة 10 سنوات، وكي تواتي باش يعطيني طريحه ما يراتينيش. وتات مرة زعما قتلني، تهمه من الحيط، تخون فيا وقت تحب تطلقني باش تاخذ راجل اخر، je sais pas quoi. ومن بعد سبحان الله نخون فيها وقعد عايش معايا وزاد جاب معايا طفله اخرى. يعني حتى بال logique انت رجوليتك وين هكا راجل؟ ماني نخون فيك، انت ايش لزك؟ هذا الكل على خاطر فلوسه؟ حاشا ماني طحنت على خاطر الفلوس. على العموم j'espère اللي عندي قلته، ولا ما حالك نقعد نحكي الغدا ما يوفاش. ان شاء الله نجم نعطيكم اخباري bientôt، وما نعرفش كيفاش باش ناخذ اخباركم à part الفيسبوك. انا رجعت حليته، نقعدوا en contact par فيسبوك، و j'espère تتحل الحكاية وكا، وربي معاكم معايا. مادام تذكرت. السيد هذا، خاطر الماديات ما حكيتش عليها، حكيت juste على الضرر النفسي اللي صار لي، mais ça n'empêche pas. السيد هذا سرقني في قرابة درا قداش مليون توصلوا لهم. بعنا حمام ب180 مليون. C'est une déclaration هذه carrément. ماذا بيا خالتي تمشي حتى للتلفزة، تمشي للصحافة، تبدا قضية رأي عام كان لزم. هذه انسان يعني 180 مليون نتاع الحمام نحاهم لي عيني عينك. قالك احمد ربي اللي انا اصلا بعته، normalement تعطيهم لي cadeau. بعت appartement ب80 زاده كيف كيف، قال لي مش انا راك ما شريتوش، donc هذوك الفلوس نتاعي انا. كروات نتاع سنين الله كل يخو فيهم هو. انا ناخذ مصروفي من عنده، لا عندي compte bancaire كالعباد، لا عندي حتى compte bancaire عملته باش يتصب فيه الشيك. كان يرجعوا للبيات ويرجعوا لل siège يلقاو الشيك يتصب من هنا، يتجبد من هنا، يتصب في compte هو من هنا، ما ناخذ حتى فرنك. باش تقول لي انت وعلاش خليت روحك؟ انت حبيت. فما حاجة اسمها زاده انسان يبدا مارس عليك العنف، يبدا مارس عليك، تبدا عايشه في خوف، تبدا عايشه في رعب. ما تشوفنيش توا كيما هكا قاعدة نحكي، تحررت منه. لا، à cette époque-là مانيش متحررة منه، نرعش منه. اعطيني بركة يرضى، اعطيني بركة يخطاني، اعطيني بركة ما يسكرش ويجيني في الليل ويتسبل لي. انسان مريض الى اقصى درجه، يشوف الخيانة partout، يتخيلوا العباد الكل، يشوف الفعايل. هو انسان زاني فاسد، شريب، ديما يمشي حقا يسهر في نادي القضاة، bien sûr باش يعمل خيوط ويدين وساقين. Déjà قالها لي ليا انا، قال لي الدنيا هذه بلاش معارف ما تسواش، donc مستعد باش يدفع ويخرج يعشي عباد ويحط بال600,000 بال500,000 على الطاولة عادي، المهم يتعرف على بزايد عبد، يبدا عنده بزايد كتف في البلاد. يا اخي هذا كل جا ضدي انا. من بعد كي يلقى فرصة باش يضرني، باش يلقى اي حاجة ما يراتينيش. وحكيت انه يقتلني carrément، قادر باش يعملها، ولكن ما عملهاش حتى لتوا، خاطر صغاري مازالوا صغار وفي حاجة ليا، surtout صغير. يقولك تبدا كل يشوف الفعايل. هو انسان زاني فاسد، شريب، ديما يمشي حقا يسهر في نادي القضاة، bien sûr باش يعمل خيوط ويدين وساقين. Déjà قالها لي ليا انا، قال لي الدنيا هذه بلاش معارف ما تسواش، donc مستعد باش يدفع ويخرج يعشي عباد ويحط بال600,000 بال500,000 على الطاولة عادي، المهم يتعرف على بزايد عبد، يبدا عنده بزايد كتف في البلاد. يا اخي هذا كل جا ضدي انا. من بعد كي يلقى فرصة باش يضرني، باش يلقى اي حاجة ما يراتينيش. وحكيت انه يقتلني carrément، قادر باش يعملها، ولكن ما عملهاش حتى لتوا، خاطر صغاري مازالوا صغار وفي حاجة ليا، surtout صغير. يقولك تكبر شوية تو ناخذها كيما باش ناخذ الكبير. خطط كيفاش باش يفك الكبيرة. يقولك bientôt 10 سنين ماشي باش يعرس وجايب مرته جديدة باش تلعب مخ الطفلة ويجبدوها بشوية بشويه. و bien sûr maman interdit beaucoup de choses، papa permet beaucoup de choses، tout est permis avec papa. نرقدوا حتى الساعتين متاع الليل، يهزهم يسهروا معاه في السيليكت. صغاري سهرين عمناول في السيليكت. مشيت للقاضي الاسره، قلت له اطلب حتى يخرجوا vidéo de surveillance تشوفهم ال4 متاع الصباح سهرين معاه، ضارب 3 ولا 4 باب زفان، ومن بعد يروح بهم يسوق بهم هو la voiture. Je suis vraiment désolée، comment il peut être un père؟ يبدا عنده حضانة صغارو نهار السبت، تجيني بنتي تقولي ماما راهو بابا البارح راهو زوز باب زفان وجايب صاحبته. يا خويا خلي صغاري عندي وجيب صاحبتك، انت حر حياتك، مش قدام صغيراتي. واللي فيك ما تحاولش تردو فيا، راني اشرف منك وانظف منك وخير منك، وكي تقعد حياتك كاملة ما تجيش في الظفر نتاعي. انت انسان معقد، مريض، سارق وماكل مال يتامى. يعني انا تحب ولا تكره يتيمه، يتيمة الام ويتيمة الابو من الصغرى. انت كليت لي حقي، كليت لي فلوسي، كليت لي مالي، مش يرجع عليك على صحتك وعلى بدنك. ومش ما كثرش من الشيء اللي قاعد صاير تو. هذا حق.